السلام عليكم، شلونكم؟ يا رب تكونون بألف خير. نرجع وياكم بطبق ثاني من السلطة الصحية، أو طبق يكون مشبع ولذيذ ومفيد. ويانا اليوم السلطة هي البنجر أو الشوندر حسب تسميات الدول. راح نسلقه على حمام مي حار، ما نسلقه بالمي حتى نحتفظ بالفوائد والفيتامينات اللي بيه. وهنا شوشة الرؤية بسبب البخار، يلا عادي. مثل ما تعرفون، الشوندر او البنجر كلش مفيد في تنزيل الوزن. طبعا هو يحتوي على سكريات، بس كلش مفيد لفقر الدم واللي يحبون ينزلون وزن، لان هو مشبع. سكري ممكن ياكلوه بكميات قليلة، يفيدهم كلش تنقية الدم من الدهون، من الكوليسترول العالي. هنا بعد ما سلقناه قطعناه مكعبات، وراح نضيف عليه باقي الإضافات. عندي هنا شوية من زيت الزيتون البكر، راح اخلي عليه عصرة من النارنج العراقي، واذا ما عندكم خلوا الليمون حامض، بس النارنج كلش يعطي طعم روعة للشوندر. وخليت رشة من الملح. راح اثرم هنا عندي كرافس، او حسب انتو شو تحبون، نعناع او معدنوس حسب الموجود ومتوفر. راح اقلب كل المواد سوية، وبعدها راح اجيب الخس. عندي هنا خس، راح اقطعه قطع يعني عشوائية تكون كبيرة. اذا تحبون ثرموه ثرم ناعم انتو بكيفكم، بس هو شكله يكون احلى. وراح اضيف عليه الشوندر وهاي الشغلات الحلوة والالوان المبهجة، اللون الاحمر الرماني. وراح ازينه بالجوز او عين الجمل، واضافة بسيطة من زيت الزيتون كلمعة. وبالنهاية كمل طبقنا، تاكلوه كلش طيب كوجبة يعني جانبية او اساسية حسب انتو النظام المتبعيه. ان شاء الله وصفتنا اليوم عجبتكم، وبألف عافية عليكم، وفي امان الله.